السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير ومكملين مع بعض سلسلة شغل ونواعم العيد. النهاردة معانا السابليه القمر ده، اللهم بارك، شكله تحفة جدا وفي منتهى الجمال والروعة. هقولك ازاي تعملي سابليه بثلاث مكونات بس وبدون بيض، هتطلعي انجح وصفة سابليه فرنسي على الاطلاق. شايفين الجمال؟ اللهم بارك. احلى وانضف بكتير من افخم المحلات. السابليه بتاعنا بتحدى بيه اكبر محلات الحلوانيه ان هم يطلعوه بالجمال ده. شايفين الجمال؟ اللهم بارك، مفيش احلى ولا اروع من كده. كمان قوالب الميني تارت اللي عملناها في السابليه دي تحفه جدا وشكلها في منتهى الجمال. بجد الطريقه تحفه جدا وسهله. ما تنسيش تدعميني بلايك وشير عشان استمر معاكي بنشر كل جديد. علشان اعمل السابليه بتاعنا عندي 750 جرام من الدقيق، 500 جرام من الزبدة وتكون بدرجة حرارة المطبخ، و250 جرام من السكر البودر. وزي ما اتفقنا انا بطحن السكر البودر في البيت. نزلت بكل المكونات بتاعتي على بعضها بالشكل ده، وده طبعا عشان انا هشتغل في العجان. لو هتشتغلي على المضرب يبقى هتخلطي الزبدة شوية مع السكر وبعد كده تنزلي بالدقيق عليهم. تمام كده. وهبتدي اخلط المواد دي مع بعضها، الدقيق والزبدة والسكر بالشكل ده. وطبعا الدقيق بتاعي منخول كويس. افضل اخفق فيهم كده زي ما انتم شايفين في العجان، ما بنضيفش اي سوائل خالص في العجينة بتاعتنا. شايفين المرحلة دي ابتدت تفرول معايا وهنا ابتدت تلم بالشكل ده. بتلم معاكي بكل سهولة وبساطة، ما بتاخدش معاكي من 4 دقايق ل5 دقايق على حسب السرعة اللي انت شغالة عليها. بنفضل نخفق فيها كده لحد لما بتتكون معايا عجينة ناعمة جدا وطرية، وتحسوا كده ان هي فيها تلزيقة سيكة بسيطة كده بالشكل ده. قوام العجينة اللهم بارك تحفة بجد يا جماعة، ناعمة جدا وبدون بيض وبدون تعقيدات. وده شكل وقوام العجينة بتاعتي. هبتدي اخد قطعة واخدها عندي على المفرش السيليكون. لو ما عندكيش المفرش ده تقدري تستخدمي ورقتين زبدة او كيسين تلاجة وتفردي ما بينهم العجينة بالشكل ده. ملحوظة مهمة، انا هنا ما ريحتش الصابليه بتاعي، انا اشتغلت فيه على طول. ابتديت افردها كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بحوالي يكون سمك 1 سنتي مش اكتر من كده. لو حسيتوا ان العجينة بتاعتكم بتلزق في المفرش او في الكيس تقدروا ترشوا تعفيرة بسيطة كده من الدقيق علشان ما تلزقش معاكم وتخرج معاكم بكل سهولة وبساطة. شايفين بقى هنا اتفردت معايا بكل سهولة وما اخدتش اي وقت. ودي اشكال القطاعات بتاعتي اللي انا استخدمتها. تقدروا تستخدموا اي اشكال او اي قطاعات موجودة عندكم، ما تشترطوش على قطاعة معينة. ببتدي اقطع كده بالقطاعات بتاعتي الاشكال اللي انا عايزاها. وناخد بالنا بالشكل اللي احنا هنقطعه لازم نكون عاملين مقاسات قد بعضها، يعني العدد يكون قد بعضه. لو هنعمل 5 باللي هي المستطيلة يبقى هنعمل 5 قصادهم تانيين. لازم يكون العدد بتاعنا دبل يا جماعة علشان لما نيجي نلزق الصابليه في بعضه يكون معانا نفس العدد. يعني نعد الأشكال بتاعتنا تكون العدد قد بعضه علشان ما يهدرش معاكي لما تيجي تلزقي الصابليه، ما تلاقيش ان انتي ناقص معاكي عدد وطالع معاكي هدر كتير. تمام كده. بشوف الاشكال بتاعتي وبعدها، لو عملت 5 بعمل قصادهم 5 برضو من نفس الشكل. تمام كده. اتمنى تكون المعلومة واصلاكم. عايزة اقول لكم القطاعة اللي هي دي بلاش تستخدموا القطاعات الكبيرة يا جماعة، لان بجد بيكون شكلها مش لطيف خالص في الصابليه. عشان تضمني ان انت تطلعي سابليه شكله حلو جدا لازم تكون القطاعات بتاعتك صغيره. انا استخدمتها ولما حسيت ان هي شكلها مش بيرفكت قوي ما اشتغلتش بيها تاني وما كملتش بيها، يا دوب سبت كام واحده كده. وجبت برضو عندي القطاعات دي، عملت برضو بيها اشكال كده. بعمل العدد قد بعضه زي ما انتوا شايفين كده. يعني عملت 5 باللي هي البيضاوي دي قصادها 5 تانيين. عملت 2 باللي هي الشكل الرباعي ده او مستطيل ده عملت منه 4. كل 2 قد بعض نفس الشكل علشان طبعا ما يطلعش معانا هدر زي ما اتفقنا. في المرحلة دي الفرن بتاعي شغال على درجة حرارة 200، وهدخل الصابليه بتاعي على درجة حرارة 180. أول ما هدخل هنزل بالحرارة 180. الصابليه بياخد معاكي من 10 دقايق ل1/4 ساعة على حسب حرارة فرنك. بشيلهم كده بالشكل ده وبحطهم في الصاج عندي
وبسيب فاصل ما بين كل صابليه والتانية علشان هتنفش معانا سيكة بسيطة في الفرن. احنا لا استخدمنا بيكنج باودر ولا بيض ولا اي حاجة. اللهم بارك، مفيش احلى ولا اجمل من كده. هدخل الصابليه بتاعي الفرن وتعالوا نشوف قوالب الميني صابليه او الميني تارت دي. باخد قطعة صغيرة كده في القوالب الصغيرة دي، وبصابع ايدي الكبير كده ببتدي ان انا اضغطها جوه القالب بالشكل ده، وبطلع الزيادات زي ما انتوا شايفين، وببدأ اخدها على الطرف بنفس الطريقة، وببتدي اشيل الاطراف الزيادة بالشكل ده، وبتطلع معايا بكل سهولة وبساطة. هعمل برضو معاكم واحدة تانية. باخد قطعة من العجين وبصابع ايدي الكبير ببتدي ان انا اضغطها كده في القالب بتاع الميني صابليه او الميني تارت بالشكل ده، وعلى الأطراف ببتدي أقص الزيادة من العجين بنفس الطريقة. سهلة جدا وبسيطة وما بتاخدش أي وقت. هاجي برضو في قوالب الطارت دي وباخد قطعة من العجينة وببتدي برضو أفردها كده بصابع ايدي بالشكل ده، وبطلع الأطراف الزيادة كده بشيلها بنفس الطريقة. الفيديو شارح نفسه يا جماعة، مش محتاج أي كلام. مفيش أسهل ولا أبسط من كده. كمان هقولك تعملي ايه علشان ما تعلاش معاكي في الفرن، زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. بتأكد ان مفيش اي اطراف زيادة. برضو هعمل معاكم واحدة كمان الصاج بتاعي مش بدهنه اي مادة دهنية في المرحلة دي. انا بسوي وانا شغالة، زي ما قلت لكم بسخن الفرن على درجة حرارة 200، واول ما بدخل الصابليه بنزل بدرجة الحرارة 180. بخبز وانا شغالة، ما بياخدش اي وقت اطلاقا. زي ما قلت لكم من 12 دقيقة ل10 دقايق او اكتر على حسب حرارة فرن كل واحدة فينا. طبعا درجة الحرارة بتختلف في الافران من فرن للتاني. وده بيكون شكل قوالب الميني تارت او السابليه بتاعتنا بالشكل ده. بجيب عندي ستيك اللي هو الشيش طاووق ده، او خلة اسنان، وتبتدي تخرمي الميني تارت بتاعنا او قوالب التارت بتاعة الصابليه بتاعتنا بالشكل ده. بعمل تخريمات كده علشان حجمها ما يتضاعفش معايا في الفرن، وتكون معايا بالشكل ده. بحطهم في صاج بنفس الطريقة وبدخلهم الفرن، وبيستووا معايا، وبسيبهم يبردوا تماما تماما، وبيخرجوا معايا بكل سهولة وبساطة. وده شكل الصابليه بتاعنا بعد لما خرج. اللهم بارك، تحفة جدا. اتبقى معايا كمان قطعة صغيرة من العجين عملت بيها النجوم الصغيرة اللي انتوا شايفينها دي. وده شكل القطاعة الكبيرة، بقول لكم ما تستخدموش قطاعات كبيرة خالص. وده شكل قوالب الميني تارت وقوالب التارت التانية، شكلها تحفة جدا يا جماعة. هنا انا لزقت السابليه بتاعي كل قطعتين كده بنوتيلا بيضة ونوتيلا بني. تقدروا تستخدموا زبدة لوتس، زبدة فستق، زي ما انتوا حابين، المتاح معاكم. كمان ممكن تلزقوهم مع بعض كده بشوكولاتة دارك او شوكولاتة حليب زي ما انتوا حابين. وهنا سيحت عندي شوكولاتة بالحليب على حمام مائي مع معلقتين من الزيت بالشكل ده، وابتديت انزل بقطع السابليه بتاعتي في الشوكولاتة بنفس الطريقة، وبحطها عندي على كيس تلاجة لحد لما تنشف. وكمان ضفت مكسرات، بس ما اخدتش بالي ان الكاميرا مش جايبة اللقطة دي كويس. وهنا برضو جبت القلب دي غطست نصها كده في الشوكولاتة، وحطيت قطعة من عين الجمل. ممكن تستخدموا لوز، بندق، اي مكسرات عندكم. كمان ممكن سبرينكلز بس، او تعملوا خطوط بالشوكولاته البيضه زي ما انا عملت على باقي كميه السابليه. التزيين ده بتاع حضراتكم، ابدعوا فيه زي ما انتوا عايزين. المتاح معاكم اشتغلوا بيه وما توقفوش نفسكم على حاجه. بجد يا جماعه مفيش احلى ولا انضف من كده. ودي النجوم اللي انا عملتها من العجين. كانت قطعه عجين اتبقت معايا صغيره، عملت بيها النجوم دي. حطيت واحدة كده على قطعة السابليه، ادت لها شكل تحفة جدا. ممكن تستخدموا كريسبيات او سبرينكلز زي ما انتوا حابين. اي حاجة متاحة معاكي اشتغلي بيها. شايفين بقى الجمال؟ شكله بجد تحفة جدا. هنا برضو عملت نص دي، والنص التاني بعمل عليه خطوط بالشوكولاتة البيضة. بسيبها طبعا لحد لما بتشد، وبعد كده بعمل عليها خطوط. وهنا برضو حطيت قطعة من عين الجمل. وهنا جبت كريسبي لونه ذهبي بيليق قوي مع الشوكولاتة. حطيت منه كده كذا واحدة على الصابليه بالشكل ده. وهزين كل الصابليه بتاعي بنفس الطريقة. وجبت هنا قوالب الميني تارت، وابتديت اعمل روزيتات من مربى الحليب بالشكل ده. بس للأسف الكاميرا كانت فصلت مني وما اخدتش بالي. وهنا برضو جبت قوالب الميني سابليه دي، عملت فيها برضو روزيتا كده من مربى الحليب. ممكن تستخدموا زي ما قلت لكم زبدة فستق. ممكن تستخدموا جناش شوكولاتة ابيض او دارك زي ما انتوا حابين. وجناش الشوكولاتة عملته معاكم قبل كده.
وده شكل الصابليه بتاعنا بعد لما خلصته تزيين. طبعا حطيت على الروزيتات في قوالب الميني تارت وقوالب التارت دي اللي هي قوالب الصابليه، حطيت عليها فستق مجروش وعين جمل بالشكل ده، وكمان هنا عملت خطوط من الشوكولاتة البيضة، وطلع معايا الصابليه بالشكل والجمال اللي انتوا شايفينه ده. بجد مفيش احلى من كده. كل ما اخترنا قطاعات صغيرة في الصابليه ادتنا شكل تحفة جدا وطلعت معانا بالجمال ده. استنيت طبعا لما الشوكولاتة بتاعتي تماسكت معايا وعملت خطوط الشوكولاتة البيضة دي. اللهم بارك، شكله تحفة جدا، احلى بكتير من افخم المحلات. وزي ما اتفقنا ان الصابليه بتاعنا صابليه فرنسي بدون بيض وبدون تعقيدات. وبكده يكون فيديو النهاردة خلص. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واستنوني في فيديو جديد ان شاء الله.